السلام عليكم، نرحب بكم في لاشين تاعي في كوزينتي. اليوم جبت لكم اون غوسيت ان بو كوني، داروها بزاف. انا اليوم جي ديسيدي نديرها ولكن نبدل فيها شويه انتي شويه. هي سي لي كريب ترك. لي كريب ترك حندير لا ميم بات مي رايحه نبدل في جوست في لا فارس تاعهم. نبداو نوريلكم واش نسحقوا في لا بات. الوغ بور لا بات واش نسحقوا كاس ما دافي. هذيك الكاس اللي مولف نستعملوه، هذا قيس كاس هذاك اللي يستعملوه كامل. اون ميزور تاع الماء، نديروا لها مغرفه تاع لي اون بودر. ولي يحب بيان سور كميه اكثر من هذه يذوب ليا. نديروا لها الخميره، مغرفه كبيره تاع الخميره. هذا نديروا لها وسي مغرفه صغيره تاع السكر. نخلو الخميره هذه كاع تتفاعل كما يقولوا باش نزيدو الزيت. نزيدو نص كاس، نص الكيله هذيك، نص الكيله اللي اختيرتوها تاع الزيت. نكملو نحركو هكذا. الوغ نبداو نطمو لو تو بلا فارين. نطمو لو تو بلا فارين ونزيدو الملح نديروه مع لا فارين توجور، ما نديروش مع الخميره باسكو يقدر ينحينا لي في تاع الخميره. هي في الحقيقه لا روسيت اوريجينال تاعها ما فيهاش الخميره، ولكن انا ولفت نديرها بالخميره باسكو تخرج لي لاباط ماشي يابسه، ماشي شغل. حنايا في لا كولتور تاعنا ما ناكلوش هذيك لاباط اللي يابسه، باسكو لي تورك عندهم بزاف البوراك تاعهم، بزاف لي بات تاعهم يخدموهم بلا غير بالماء ولا واحد لاباط يديروا فيها غير الملح والماء سخون والفارينه. دوكا نطمو بلا فارين. بون بور لا فارس تاعنا نسحقوا اللحم. انا درت لو بولي عاشي، هاي ليك كميه تاع لو بولي عاشي. نسحقوا انا درت بيرسيل اي كوريوند، يعني حشيش ومعدنوس رحيتهم في لاشوار، وحبه طوماطيش صغيره قشرتها وقطعتها صغيره، مغرفه تاع لو كونسونطري دو طوماط، وزدت زوج صنينات ثوم قطعتهم صغار. هذه حبه فلفل حلو وحبه فلفل حار رحيتهم تانا في الاشوار، فلفل كحل هاوليك، بابريكا الاحمر، ملح. وهدايا هاد لي بيس هدايا شريته على اساس هو بنين بزاف، باش واش فيه مي طيبت به بليزيور فوا. شريتو على اساس يديروه في الشربه، مكتوب توابل الشربه، بصح انا ما شفتوش كاع يجي مع الشربه، يجي مع اللحم، يدمد واحد لوغو اكسترا اوردينير. الوغ وليت نستعملو مع اللحم. فوالا شوف فيه ريحه الثوم،
فيه الكمون، فيه ما نقدرش نقول لكم كاع واش فيه، مي انا شريته على اساس انه نطيب به زعما سي ايبيس تاع الشربه تاعنا، شربه فريك. فوالا هم ليك لي زانغريديون. دوك نجوزو نوريكم كيفاش نطيب لا فارس. فوالا بعد ما غلقت عليه تكون دخلو البيض. فوالا اللحم تاعي بون. اللحم هذا راكم تشوفوا هكذا باسكو انا نرحيه في الدار، ما نجيبوش مرحي. فوالا نزيدو هذيك الحبه طوماطيش مع لا طوماط مع الكونسونطري الطوماط مع الثوم. الحشاوش هادو نديروهم مع الخض باش تقعد ريحتهم باش ما يطيبوش. يا ماما جبدتو نديرو الماء ما والو، سيت اون فارس نخلوها حتى تطيب ونعاود نولي لكم باش نزيدو لها واش. هاي ليك لا فارس تاعنا بريسك طابت. ما تديش بزاف الوقت، 10 مينوت ماكسيموم باسكو الفلفل مقطع صغير، اللحم تاع الدجاج. ما نزيدو هذوك لي زيرب قلت لكم تاع الحشيش، البرسيل، هادو ما نسيو ما نطيبوهمش باش يقعدوا هكذاك فري ونشمو ريحتهم نكونوا ناكلو في لي كراب تاعنا. هاي لا فارس تاعنا وجدت، خلوها تبرد ونضربوا طلع على العجين تاعنا ونعاود نولي لكم. عاودت وليت لكم. هاي ليك العجينه تاعنا كيفاش ارتاحت، شوفوا تنفخت شويه. انا ما سحقاش يعني تطلع، مي طلعت ماشي حتى نعاودو نكسروا لها ولا نسحقوها باسكو سي دي كريب يجوا رقاق فريمون. انا رايحه نديرهم دي ميني كريب، مابحاش نديرهم كبار هكذا كيما باسكو راح ناكلوا بهم الشربه. دوك نديرهم صغيورين، بيسي نخرجهم صغيورين. انا ماشي مولفه نديرهم صغيورين، مي جي ديسيدي هاد الخطره نديرهم صغيورين كابتي فورما يعني، ونطيبهم في الطاجين بيان سور. نسيت باش نقول لكم بلي اللي حاب يدير الفرomage اوسي يقدر يزيد الفرomage. انا كم درتهم شويه حارين، كاين في داري ما يكونش الحار، دونك رايحه جو في لي زاد وسير افيك ان بو دو فرomage باسكو عندكم الفرomage ينحي شويه هذاك باسكو درت قرن في الحار، دونك خدي خرج لي بزاف حار. دونك جي ديسيدي كاين نزيد لهم. انا نحب الحار جي با دو بروبليم، مي كاين ما ياكلوش الحار نزيدو لهم فرomage في لاباط بيان سور. وعندنا هنايا هذيك الزيت ندوزو عليهم الزيت كي يكونوا يطيبوا. فوالا هاهم ليك نغطيهم باش يرتاحوا لي تانا وتانا باش نقدر نفتحهم باسكو دوكا كي مسيتهم دونك يجوني شويه يتجهدوا دوك يرتاحوا يترخاو باش نقدر نفتحهم بيان ونعاود نولي لكم.
هايليك في الطاجين تاعنا راهي طيب. هايليك بون نتوما بوغ فيغ فيت ديروهم كامل وطيبوهم على ضربه. انا هنا باسكو انا جايبه فيديو برك. فوالا شوفوا مازال ما طابتش. نديرلها شويه زيت نبدا باش تحمر لنا ونقلبوها. انا دوكا نطيبهم كامل ونعاود نوريهم لكم كيفاش خرجوا لي. هم لي كريب تاعنا، لي كريب تورك تاعنا كملناهم. هايليك راني فتحت لكم وحده باش تشوفوهم، تشوفوا لا فارس. هايليك نعملك خفاف بنان. انا سكو جي شونجي سيتي لا فارس برك، يعني الشكل هذا ولو يجوا ان بو بلو غروند كو سا، بصح انا درتهم شويه صغار. جيسبر تكون عجبتكم لا روسيت تاعي، سيوها جو سوي سور بلي تعجبكم. واذا عجبتكم لا فيديو تاع اليوم ديروا لي جيم وبارطاجيوها، وسلوي اللي ما راهوش ابوني باش يلحقوا جديد تاعي. انا نقول لكم صحافتكم، سلام.